ما تيجوا احكي لكم يوم في حياه موقع بشاير سيوه، بس مالناش علاقه بالعربيه اللي غارزه والكابتن عبده بيحاول يطلعها. الساعه 6 الصبح بيقوم العمال، بيقوم المهندس ايمن الشيخ، بيقوم مدير الموقع. طب يلا ناخد صوره سيلفي كده قبل ما نطلع، ويلا بينا نركب بقى التريسيكلات بتاعتنا وكل فريق يروح لقطاعه. هيروحوا يعملوا ايه؟ احنا عندنا رعايه واشراف، عندنا ارض عايزه تتروي، عندنا خراطيم ونقطات. الناس لسه ما وصلتش يا جماعه، توصل الارض بتاعتنا بقى. ايوه، نفتح الميه، نتبع كبيره وصغيره لكل نخله، نطمن ان المحابس مفتوحه في كل القطاعات، نطمن ان الري بيوصل لكل نخله. طبعا انا مش بتكلم على الاخص على النخله اللي جايه في الفيديو، لا انا بتكلم على كل النخل. صحيح انا سالت الباشمهندس ايمن الشيخ، قلت له هو الميه بدات تغمق كده ليه تحت النخل اللي لسه مزروع بقاله شهر واتنين؟ قال لي يا فندم ده من التسميد يا فندم، ده من برامج التغذيه اللي احنا بنحطها للنخله والتسميد خلال اول 3 4 شهور. بسم الله ما شاء الله. العمال لازم يتاكدوا ان كل خرطوم واصل لكل نخله، وان كل نخله تاخد حقها في الميه، تاخد حقها في التغذيه، تاخد حقها في كل حاجه. بسم الله ما شاء الله. طبعا احنا مش هننسى طبعا مزارع الزيتون اللي احنا بدأنا نشتغلها. فاكرين المشروع وحففناهما بنخل؟ بدأنا نشتغل على الزيتون الزيت اللي هو الكورتينا والكورناكي، علشان خاطر ننوع المحفظة الاستثمارية للشركة. مهندس ايمن الشيخ انا شخصيا بطمن ان هو بيلف على كل نخلة بنفسه، وكل نخلة بيشوف فيها حاجة بيكودها ويتعامل معاها لوحده. فجأة كده في نص اليوم كله يجمع عشان في عربية فسائل جت. طب احنا العمال بتوعنا هم اللي بيزرعوا ولا احنا بنجيب مقاول زراعة؟ لا احنا بنجيب مقاول زراعة، نخالين ومزارعين على افضل ما يكون، والعمال بتوع الشركة هم اللي بيشرفوا على عمال الزراعة اللي بيجوا يزرعوا القطاعات. طيب يلا جت عربية الفسائل، يلا نعتق وننزل ونحمل. هوب دخلت عربيه سمات. يلا يا جماعه بعد اذنكم بس تعالوا نحمل، تعالوا نعتق عربيه الاسمده اللي وصلت الموقع دي، وبعدين نرجع تاني نشوف عمليه الزراعه ونكمل زراعه. نطلع من المخزن نخش بقى نكمل الزراعه اللي احنا اتفقنا عليها. طبعا العمال في الصوره ديت بينقلوا الحوض اللي هيغطسوا فيه النخيل في الفطري والحشري قبل عمليه الزراعه. وبعد كده اللي هنشوفه على الشاشه ده منظر عام للقطعة اللي كانت بتتزرع تقريبا يوم 5/8 أو يوم 4 أغسطس 2026 بالشكل اللي احنا شايفينه على الشاشة ده. طيب نسيب الناس تزرع بقى، نسيبهم يجوروا يغمروا النخل اللي لسه مزروع، ونروح نطمن على بيت بشاير 3 اللي هيشيل العمال والمهندسين بتوع قطاع بشاير 3 اللي أنا قلت لهم ده يخلص قبل شهر، قبل نص 8، نشوفهم وصلوا في الايه. بسم الله ما شاء الله. لان انا بهتم بالمواعيد وبهتم بالالتزامات قوي قوي، بهتم ان كل حاجه اطلبها تتنفذ في الميعاد وعلى افضل جوده. ما شاء الله. ده بيت بشاير 3، ده المقر الاداري لقطاع بشاير 3 اللي فيه مقر الاداره الهندسيه ومقر العمال ومقر الاوبيات الناس اللي هتبقى مشرفه على بشاير 3. وانا واقف في بيت بشاير 3 الاقي العقيد خطاب بيكلمني يقول لي يا مستر محمد انت ما جوعتش؟ اقول له جوعت. ارجع الاقي الناس خلصت زراعه، محمد سليمان عامل لهم المردم وعامل لهم العشاء بتاعهم، ويلا بينا نتعشى. وهو ده يوم في حياه موقع بشاير سيوه من الالف للياء.